الذات. صهيل القذائف يمزق أشلاء صراخ الأطفال، يستبيح قوانين الغابة ظلم الغالي. تبكي السماء رصاصا ظلما وعدواني، صهيون بعدائه يتدلل يحتقر الكرامة، يغزو الأوطان، يحطم الحضارة، يشرد الآلاف، يقتل الأطفال والنساء، يحاصر العجز، يصادر تطلعات أمة، يشرد شعبنا تحت مظلة الشيطان وانحناء المذلة ونهيق المواقف في ظلام الصمت. يمزق العروب والخذلان. يا عرب ارفعوا الرأس، انفضوا تاريخ غبار التاريخ. يا أمة المفاخر، غزة لا تنزف دما بل تضحي بدمائها، نبل الوجود من أجل الكرامة، كرامة الأمة، كل الأمة. ألا تعلمون أم تستهزئون؟ أشلاء الكرامة ترنو بركان غضب تسري فورا، تثور دما في شرايين الشوق، تسقيها دموع الأمهات الصابرات المكافحات النبيلات. أنشودة الأمل، غضب وثورة، كفاح ترضعها لبراءة الأطفال، لكل حبة رمل، لكل باقة تراب، أو لهدير الماء، لانتفاضة المبادئ، لثورة أخلاق الإنسانية، للتضحية من أجل الكرامة والوجود، من أجل الحق في العيش.